Imdukal دي تفرنا ذو تاكينو لا كابيني بروفوند يلا بريق ازل فيهم ذا حمايان استفرحت كنت مقالا يلا بريق اساقي فرانشمون وسير دي ممكن اول دواء جديد اشي دران بارابور على ديرنيير فيديو لكن يخدموا وسنة قاعدان لا فيديوني ني راوند جو مو لونس ان ديفي فرانشمون ملي غنود بلي حبس غير مانيو بوندون واحد 10 ايام هاكي وخدي مرة ان فيديو لما انا اساقي يمدو غالا سيك الا وجدي مي غنود بلي ورزيغ ادو غالا نغاد خدمغ ان فيديو باسكو سا سير ريان طونك كابلاتني يدوفيغ اكني رمضنت س نخدم ميفنون وكساون وسكنا القيمة لاود ماكاكي ونتكا القيمة غير لي فيستيج اركيولوجيك نو نتكا القيمة الى ثور ومزروينا اكوا سا سير دينا سفهم غاوند بلي ما إلا اسكاوند سكنر لا فيديو هاكي بيور امشي تتخدمها سداخل ندينا كومكاني يسحلو كنت تسكنا وتفرغ في لون بلي تستحق نغ اضروحغ ادواليغ امش يعني صرضا سهد يا ربي امشي راسدنف في السلاك يوكل اتيد نسبان يانا انفرحك نملا ولا نتصاوض يون ولا خاص ما يون ودي بياس الاخبار سي با زين ريزون يعني انكرازي اسنا ان ريسبونسابيلتي خاطر لينيورونس هاكي تشاركنا اكن مالا دونك اون لاسيم اون توس ديز ignorants hein il faut le dire donc وغادي يسعفوها امش خدمه روحها السكاون ديالها تيدت فوالا ادمكيا امكاني الى تيزيرت روحها نيغاس جي فو لو سيرفيس archéologique ارنيغ داغن المير انتيزيرت المير تيزيرت هذا يعني اشي يضرن يانا تبع لا فيديو هاي زول سي موسى ابو المير انتيزيرت وساد غورك ثيكلتا قادان يا اكزاكتومون 9 جور نعيد باللي لا يفتضرط ذهين نقال روحاتي تفوطير ومن بعد اكاد التراسين ذهين رمضانت وزدبوين راس الاخبار سميدو ساعة غورك هذاكي ثني ضيد وفقرة مي جو فو برومي ابري ميت هذا العيد جو في فير كيلك شوز دكواسني واساكا شو يلان دونك شوف لك ايفيكتيفمون صح في الصوت تاع ريت نضيد وهنا دينا لا فيريتي وتسين غاره في الجاطاكي وتزري غاره في الجاطاكي سي با بور يعني دينا الصح مي دوبوي كي دنير دونك شمضيت زويتو قرويو ولكن الحوايج كاع حملات انت مليح قرا نصدر كاري في اليروين وكل ماذا بينا بريزيرفين دوك لو كاشي هيستوريك تيزير الى قد يدي دونك جي شارجي مون ادجوان يروح نلوكاليزي نسيت نزرات الكول دونك كلك طون ان شاء الله ما حاسد نيتوايو كنا تنيرون فالور هتغمات تسالي بروتيجي فوالا سيتادير ماشي سلاكازنا شو خويا سيتادير نو غادي نوري ما تسدو صحابك اللي يروين رومان كي يخدم لاركيولوجي دوني كيدنا تسكنن المويان مش سوا فيك دي بيل نا سوبالي نا جو سي با امشي تدن سبان الكول ايوا كنا تقيم لا بريزيرفي ندور ندزار سو كرياج ناس السور كنا تدي بروتيجي غتقيم ستا مونيمون زياده تيزير فوالا تنميرتي يسلمك صح اسينيغ تنميرت المير انتيزيرت قلا اقليه تفرجو السوق يمكن ادو غالا وقبل هادي غازات او دينا بلي المير انتيزيرت يقوف لي سوذم خاص ولا ماكني ماشي د لاجورين دو ريسبسيون ينس مي كاين يسنان اثمسيو حاجه تحوس فلاك يحبس كلش يسقبل يد يعني ياسينا غاتق صحه تنمرتيك تيضي القدر اشي يا ربي القدر وان شاء الله القبائل كامل اشي القدر تنمرتيك العباده بخونويين حواج خاطر تسعى من البوفوار تسعى يجري فاسنون الا لنس ويس الا سحبي فيرس ويس الا المعاونه اكل ما يلا
خاص ولا ما وزرما الحاجه peut-être vous êtes beaucoup plus occupé سيغ فلان اللي يا ربي بولايين ديمير لما انا نكون اقلق ذا ان معاون ثلو كلي مثل الحاجه تنسينيالي كون وذا غن تنمات نون تسرم يعني سواين يموز منهم اي لو ميور اكزومبل ديال الميراكي انتي زيرت سينا ثاني ميرتيك نايد باللي اكواذا اسني مرا نبذو اميك راسنك كيسرو كلي اما داغني ياكد وكادني نسوفلا ايضا سيول اتحضر دينا اللي طرافو ني غاس فرحت تام قرانت دونك مسا ان شاء الله وندخل مغين فيديو لافون اي لابري بويسكي لا ليسبوار دونك كنكمل الخدمه لنا صح واستهزا غير يعني باش ندينا بلي يعني بويسك جو مسوي لونسي ان ديفي ناود بلي داين وخدم غير بون جو في با بوبلي د فيديو مي سا نو با دير قيمه على خاطر خير العيب هذه دي سوالن قرني ويفاد الكتيبه ويفاد يستال ويفاد ان سيت جامي اكسبلوري سي سويت دونك لا نويد غروحها لا ويذا غن ورعاد مازال روحها دونك وين غروحها روح على شتوانن باوند دي زيكريتور جامي إلا وين تيولان خاص ولا ما مسلين فلسن لما انا ندخل انا ان كروكي دونك كي نكتب معاهم تيد توا زي كيما زي غير نكتبن دو باز اون دار سوا دا غير كساول هكا عاود كان تالسني عاود كان تكارني ثني دي ماركي داكي ثورا اين تسوب اي نسو داكي بوينت واحد بورد ها جو في اسيي اكمل نخدم داغن لان الشغل اون اكسكلوزيفيتي سي زاد باغ اكزومبل وفاند الشغل داغن كوم لاستلاكي تسولي مثل داكي هضرت فلاس على باج 9 بويتو ديجا زيك وانا بري سميتي تسبان ينكوراكي للمم يون بلانيترو يخدمت فلاسين فيديو ذين يصفرحن سيت اون اوسيان تري اونسيان تاكي هضره تاكي مشكات نجر فريمون لو ميستيريس سي فريمون رار دونك مثلا ان شاء الله نروح تدنقم مي بويسك لا الليفر دو بويتو دا نهضرون دوك فلاسو كلي جرنان هضرون دونك يعني مي بويو فريدا دينا ستفرح حتى مقرات نعم ولاش الحاجه مثلا كاين امر الفغي السكالا حمله السكالا اين تسكن راوي الحاجه غادي يستخدمها دون ليكسبلوراسيون الحاجه تاع جديد باسكو خلال السلالي كتوفرن كدوي ذاك يغور سقسايه الا داغن جوت الجهه بون ونتقرغره اني دا خاطر يغور باسكو امكنني قويت لا ستلاكي جو في اسيي دو لا فلوتي لخاطر سي بور لا بروتيجي السني ان شاء الله مرة روحها يوكن اتد فوطير لينا او تسيناك العالي لخاطر مكول ان كان يسعى تقسيط مكول داغن لا بيس ساعات مشاهود تنكون نحمل نكشم ماشي كيف باش نسينا شوالاكي خاطر اونوري بو يعني بوبليي جوست دي فوتو لما انا نكون نحمل تقسيم كل يحكون ذي ثودرين دونك ما الا غروح راه غتدارت يمكن نتفهم ممكن لي اتسنى سي فاسني وانسيت سيتو كل يقصراك الغيبه باش يدير كل ستواري لان اوتور كي تشوفان اش حكون فلاس شي الذين تو سي با فريمون سيفيزون دونك جو في فو مونطري جوست لا فوتو دي فلوتي مي ان شاء الله مسا هذا الدراما ديالنا او تتسكنا سورتو داغن الى داغن جاهين داغن غير علي وفند داغن دي بياس اركيولوجيك توفرن شحال السناكي شكعني يد لي فوتو واسيرميو كم قرانو كلي ان شاء الله هذا ظهر لنا فاصون لي فوتو ديال زون في البوز سور الانترنت كاين شكعني بارمي لي بروميي الله غالب وصور هذا ظهر لنا مي اما ان شاء الله نوحد نخدم روبورتاج اي وكان نسينو اونكور ميو اي جيسبر كو لي زوتوريتي ندينا هادين ديجا خدمن شويه لي فوي بلوس الاركيولوج انسي تسيتو كلي يمكن الناس داغن او على خاطر كاين ما روح غادينا وزميرات غادا خدمه دي فوي سكانت كان اني لن سفلا فالكا دينيا الغاشي
أجد يعني صدر يدي سوال بعيد بصح بيسك الشغل يعني أنا أكن ما إلا يتمثل نحواجو كلي أماكن يتحواجو ولا يكون حواجو إلا لو لياني بايبال ça coûte rien de faire un petit don si le cœur vous en dit ce sont des moyens et وكن أن te déplacer c'est pas pour manger c'est juste pour se déplacer وكن نسعو الا سوايا سرا نديبلاسي سوايا سرا نروح على النار ولا الرزق بربي يتاكد ناظر ما فريد بصح الداري فريد يا فريد صحيح اكاد تقرا تقول تاكي جامو لهذا الخير اشتي كتنا ما يبغى حنا باي باي ميرسي